نادية نادر، اهلا وسهلا فيك على راديو النشيد. اهلا فيك. تحية لك من القلب. تحية لك. بعرف انك من الناشطين من باللجنه بياس يعني. نعم، المؤسسين. مؤسسين بمهرجان نعم. بيروت الدولية. فبنشوف هالنجاح الباهر بلش يثمر. يثمر. صحيح. حاليا خبرينا شوي عن ال event. اللي ببلش، شخصيا بقول اللي ببلش بدعسه قوية بده يعطي اكثر واكثر، ما بقى في مجال نتراجع او نقول بدنا نعطي شيء اقل مستوى. ودائما لما بتكرم بمصداقيه بدون اي غاية غير انك تسلط الضوء على مبدعين من لبنان، من العالم العربي ومن اوروبا ومن امريكا، بالتالي عم بتسلط الضوء على الابداع. ما له لا هوية جغرافية ولا هوية دينية ولا هوية سياسية، هو الابداع يلي بضل ويلي البشرية بتضل تحكي عنه. بيفنى كل شيء وما بيفنى الابداع. شفنا كلوديا ببرامج على ال OTV، شفناها هيك. LBC، استوديو الفن، تيلي لوميير، كل برامج ثقافية. يعني نعم. إذا كثير بدي أحكي ناشطة. معك. ندوات كثير بكل لبنان وخارج لبنان. ما شاء الله عليك. في شيء جديد هيك هلا عم تحضر؟ هلا عم بحضر program للتيلي لوميير، program للمرأة جديد من نوعه، والتطرق لمواضيع المرأة جديدة كليا. بتشوفوها ان الله راد بالشتاء، فصل الشتاء رح نبلش بمحطة جديدة اسمها تلفزيون مريم، ومهداة للشعب اللبناني، ورح تكون كلها ثقافة. حلو حلو، وان شاء الله على راديو المشاهير والتلفزيون المشاهير قريباً. اكيد، اذا بدكم ناخذ الناحية الفكرية بالتلفزيون وراديو المشاهير. مش غلط. بهنيك كثير كثير. Thank you. وعرفت انك عم بتحضر كمان شيء كثير مهم. حبيبي. بهنيك، كلنا داعمينك. انت معنا يعني اكيد من هلا بقول لك. مع كل نحن بنكبر. لبناني طموحه ما في شيء بوقفه، وهالامل وهالوثوق بنفسنا بيلبق لنا، لانه كل عمرنا بنعمل انجازات. صحيح صحيح. كلوديا ابو النجا، نحن سعدنا اليوم كنت على راديو المشاهير معنا. شكرا شكرا. ان شاء الله هيك على طول مثمرين ببياف، وعلى طول شكراً. ونحن معكم من هلا. وبنشكر السلطة الرابعة يلي بلاها ما في اي event ممكن يشوف النور بطريقة صحيحه. شكرا لك. شكرا لكم.